بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. سبحان الله سبحان الله. يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. سبحان الله سبحان الله. فقد مضت سنة الأولين. سبحان الله سبحان الله. وقاتلوهم حتى فتنة ويكون الدين كله لله. سبحان الله سبحان الله. ويكون الدين كله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. سبحان الله. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم. سبحان الله. أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. نعم المولى ونعم النصير. صدق الله